السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيت نديتكم معايا جولة، رحنا نجولوا عند طبيبة الأسنان في عين نعجة، لهنا في عين نعجة قدام البلدية تاع عين نعجة. ديت بنت وليدي تخدم من فمها، عندها طبيبة الأسنان ما شاء الله، مراها بالطباع وثقيلة ورزينة وتخدم خدمتها bien، متقونة وتضحك فيه وتلعب كي تروحي عندها تحسي روحك à l'aise. انا اول مره رحت قلت ولا غير نشوف، اذا تعجبني نولي، ما تعجبنيش ما نوليش. حسيت روحي très à l'aise عندها. الدنيا نظيفة ما شاء الله، la propreté، عندها matériel شباب، تخدم كلش بسوم بسعر مليح وتساعد. الحاجة اللي عجبتني فيها أكثر تخدم غير للنساء والأطفال، الرجال ما كاش، غير النساء والأطفال. شوفوا la propreté، شوفوا كيف حسن الاستقبال، وظريفة وتخليك à l'aise وتقصر معاك حتى باش تخلصي، يعني ديري واش حبيتي، تنحي ولا ديري l'appareil ولا ديري واش، تخدم كلش على كل حال وتساعد، السعر مليح وتزيد الحاجة اللي مليحة بالتقسيط، ما تزربك ما حتى حاجه. ومن بعد وليت لداري، لهنا لداري في الليل مور العشاء، قلت ولا غير ندير شوية براج الاسقاس مقاس، العيد الوطني ديالنا تاع الامازيغ. في راس العام ما درتش، ما نشرت والو parce que ما درناش حاجة اللي في هذا راس العام تاعنا تاع العرب تاع الامازيغ. على بالكم حنايا المنطقة تاعنا كامل كامل لهنايا تاع افريقيا يتسماو كامل امازيغ. درت قلت لها غندير شوية براج. هذا التمر هذا جابته لي اختي من بسكره، كتر خيرها ويحمر ليها، ربي يهنيها ان شاء الله. خدمته جابته لي هكذا تاع التمر في البيادن هكذا، خدمته بمازهر ودرت له القرفه وعجنته bien. لهنا الدقيق، درت 4 كيلات دقيق ومغرفه تاع سكر والملح وكيله تاع ايدام. كيله تاع ايدام، تحبي ديريها كامل زبده، تحبي ديري زبدة وزيت، انا درت زبدة وزيت. وتما الكثرة والمارغرين تغلب على الزيت. بسيتها مليح لهنا، خلطت كلش وزيدي كيله تاع ماء، 4 كيلات دقيق، كيله سمن وكيله ماء وما زهر. خلطت انا ماء وما زهر، بليتها مليح، خليتها ريحت شوية ومن بعد خدمتها. بعد شكلتها كيما نشكلو كامل البراج كيما تعرفوا، الطبقة الاولى والطبقة الثانية تمر والطبقة الثالثة عجينه. ما حبيتش نطول في الفيديو بزاف لاخاطش خفت يجيني طويل وتملوا منه. لهنا طيبتها غير فوق الفرن على مقلة ثقيله، ما درتوش في الطاجين هذه المرة، قلت لا غير نسيه في مقلة ثقيله. سيتو في مقلة ثقيله، شوفوا كاش جاني حمير حمر، جانا حمر يشهي، طايب من الداخل، كان يشهي، ماشيش بزاف. وهذا ما كان، والعقوبة العام الجاي، وبقاو على خير.